قصيدة وموجهة إلى ندر الذويب، شاعر ما يتعب البيت حتى أنه يزين، ما هو بعارف وش المقبلة والرائحة، وشاعر ما يكتب إلا من الشيء الثمين، أعطه الفنجال من كيف صفرا فايحة. ساحة الإبداع ما تقبل إلا المبدعين، كأنها التجنيد من فوق بابه لايحة. الشروط موضحة، لا يسار ولا يمين، لوحة لو لفها إعصار ما هي بطايحة. يا نجر بن سعد يا عسى عمرك سنين، أنت ما صلي من الوقت سده بايحة. أنت أبو يمنا كريمة وعوق المعتدين، أصوك الراسك وستر الهنوفة الصايحة. أبرج الله حزت ولزت وضاقت تبين، وهيلع وغيث الفقارة وضد الجايحة. من عطا يمناك صيتك سر الطيبين، والعدو من حر ما به جاذب نايحة. حي والله ذا البنايد وذا والله اليمين، اليمين اللي على عطيب مايحة. أخوك الشاعر فالح بن فهد.